بارت 14 ميزاجور ديال 2020 شهر 8 نهار 28 الربعة 22 دقيقة ديال الليل. ميزاجور ندوي بشوية حتى الليل. المهم حاولوا تزيدوا الصوت في التليفون ولا البيسي. بالنسبة للف ديال جون تايلر، امتى كنقولو فابل، امتى كنقولو فوق، امتى كنقولو نول. حالة وحدة اللي كنقولو فيها فوق شنو هي؟ الا كان عندنا الكترون في عدد فردي في النيفو او جي، يعني الا كان عندك الكترون واحد كنقولو فوق، الا كانوا عندك 3 كنقولو فوق. بوحدها الحالة الوحيدة اللي نقولو فيها اف ديال جون تايلر فوق هي الا كان الكترون واحد هنا في او جي ولا كانوا 3 عدد فردي. نمشو للمثال. انا دابا داير لكم انا دي الكترون واحد، نيفو دي 2 الكترونات، نيفو دي 3 الالكترونات، نيفو دي 4 الالكترونات، 4 الالكترونات الشون فابل والشون فوق، 5 الكترونات الشون فابل والشون فوق، 6 الكترونات الشون فابل والشون فوق، ونكملو. المهم حنا غادي نشوفو هنا ما كاين حتى الكترون اذا ماشي فوق، هنا ما كاين حتى الكترون فردي اذا ماشي فوق، هنا ما كاين حتى الكترون فردي اذا ماشي فوق، هنا كاين عدد فردي، كاين الكترون فردي. الوغ كنقولوا فوق اف جون تايلر، فوق اف جون تايلر. هنا كاين عدد زوجي ماشي فردي، ما نقولوش فوق. هنا عدد، هنا ما كاين والو، هنا ما كاين والو، هنا عدد زوجي، هنا ما كاين والو. نكملو. هنا عدد زوجي اذا ماشي فوق، هنا عدد فردي. الوغ هنا فوق اف جون تايلر. كيف قلنا النيفو او جي الا كان فيه 1 ولا 3 يعني عدد فردي راه فوق اف جون تايلر. هنا عدد زوجي اذا ما نقولوش فوق، هنا كاينين 3 اذا عدد فردي اذا فوق اف جون تايلر. امتى كيكون فوق اف جون تايلر؟ الا كان عدد فردي في النيفو او جي، الا كان عدد فردي في النيفو او جي الا كانوا 3 ولا كان 1. امتى كيكونوا 3 في النيفو؟ بالنسبه للدي 9 الدي 9 راه ديما فوق اف جون تايلر، ديما دي 9 فوق اف جون تايلر، ديما دي 9 غيكونوا عندك هنا 3 اذا فوق اف جون تايلر. عاود تاني هنايا بالنسبه للدي 7 ماشي الشون فابل، الشون فوق. بالنسبه للشون فابل كيكونوا هنا عدد زوجيين، بالنسبه للشون فوق هو اللي كيكون فيه هنايا 1 عدد فردي اذا فوق اف جون تايلر في الدي 7 شون فوق. بحال هكا كتعرف واش فوق اف جون تايلر ولا لا، خص يكون عدد فردي في النيفو او جي. نرجعوا للحاله اللي كانت قبل. هاد الحالة اللي قلنا فيها فوق ها هي الدي 4. الدي 4 في الشون فابل ماشي الشون فوق. الدي 4 عندنا عدد فردي في النيفو او جي اذا فوق اف جون تايلر، عدد فردي فوق اف جون تايلر. اذا اللي كان عدد واحد الكترون واحد واللي كانوا 3 فوق اف جون تايلر. صافي واضحة، تفاهمنا مزيان. هذا إجابة على سؤال اللي جاني في على بارتي قالك ما واضحاش، احنا وضحناها. ما كنبغوش نديرو فيديو طويل وكنبغو نحاولو دابا حنا نوضحو، ماشي مشكل. كان كدا نعاود انا فيديو كامل، انا دابا نمسح فيديو نرومبلاسيه بهذا. ما كنبغيش ندير شي حاجه ناقصه وبنادم كيقولك ما تطولش الفيديو عاوتاني. المهم سمحولي على هاد الهضره. دابا غادي نجيو لشنا هي الفرق ما بين فابل ونيل. احنا عرفنا امتى كيكون فوق، قلنا الا كان الكترون واحد ولا 3 في النيفو او جي. والتعمار ديال الشون فابل ولا فوق راكم عارفين، ما غاديش نراجعو معاكم، راه شفناه في لي بارتي اللي قبل. بالنسبه لدابا واش فابل ولا نيل، بكل بساطه الا كانوا عندك هادو بحال مثلا 1 1 1 ولا 2 2 2 كنقولوا نيل. اما الا كان هنايا 1 وهنا ما كاين والو كنقولوا فابل. هنا كاينين 2 وهنا ما كاين والو كنقولوا فابل. الا كانوا بحال يعني 1 1 1 كنقولوا شنو؟ نول. كنقولوا نول. هنايا ما كاينش الكترون، هنا كاين الكترون، هنا الكترون فابل. الكترون هنا ما كاينش، هنا ما كاينش فابل. هنا الكترون، هنا الكترون، هنا الكترون، كلهم بحال اذا نول.
هذه هي اللي قلنا فيها فور حيت فيها عدد فردي. هنا شنو عندنا هنايا جوج وهنا عندنا واحد وواحد ماشي بحال بحال، اذا فابل. امتى قلنا كنقولوا نيل؟ الا كانوا كاملين بحال بحال. هنا دابا كاينين عندنا ثلاثة واحد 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 نيل، نمشيو غير للي نيل. هنا عندنا واحد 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 وهنا عندنا واحد واحد نيل. عاوتاني نمشيو غير للي نيل باش يبان لكم. هنا عندنا جوج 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 نيل. هنا عندنا جوج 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 بحال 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 هذا بحال هذا بحال هذا، وهنا عندنا واحد واحد بحال بحال. الوغ نيل امتى كنقولوا نيل؟ الا كان عندك واحد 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 ولا واحد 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 ولا جوج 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 ولا جوج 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 مثلا جوج ولا جوج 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 واحد واحد مثلا، كنقولوا نيل. يعني الا كان النيفو او جي داكشي اللي هنا هو اللي هنا، والنيفو تي جي داكشي اللي هنا هو اللي هنا هو اللي هنا، يعني خص يكون نفس التعمار بحال بحال. الا كانوا هادو بحال بحال وهادو بحال بحال يعني سوا خاويين كاملين سوا فيهم واحد واحد راه كنعتبرهم بحال بحال، سوا كانوا عامرين بواحد واحد واحد ولا كانوا عامرين بجوج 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 راه كيتسموا بحال بحال كنقولوا نيل. هنايا كاينين جوج وهنا كاين واحد، اصلا هذا عدد فردي كنقولوا فور. هنا كاين واحد عدد فردي كنقولوا فور. هنا كاين واحد وهنا كاينين جوج ماشي بحال بحال كنقولوا فابل. هنا جوج جوج وهنا واحد فابل. كنظن واضحه الامور. الفرق ما بين نيل وفور وفابل. اللي باقيين كاملين فابل. الفور هما ملي قلنا كيكون عدد فردي في النيفو او جي سوا واحد سوا ثلاثة هو اللي فور. قلنا النيل هي الا كانوا مثلا جوج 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 ولا واحد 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 يعني كاملين بحال بحال، ولا واحد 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 كاملين بحال بحال، ولا مثلا صافي. اما الا درنا جوج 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 راه هادي راه مكايناش. دي 10 راه هي دي زيرو عاوتاني راه هي والو. المهم هذه هي نيل. الا كانوا بحال بحال الا كانوا بحال بحال نيل. كان عدد فردي فوق كان داكشي مخلط راه فابل. الوغ ندوزو دابا للتمرين. الوغ التمرين كيقول لينا دابا من بعد ما شرحت لكم مزيان الكور دابا ندوزو للتمرين. Classer les composés suivants en termes de leur degré de déviation de la structure octaédrique idéale CR CN star par moins CU H2O star 2 plus et CR H2O star 3 plus. Expliquez votre raisonnement et indiquez le type de distorsion auquel vous pouvez-vous attendre. Utilisez les dessins en besoin. حنايا شنو درنا هنايا؟ رسمنا ليهم هادي ديال الانرجي، هذا النيفو تي دو جي وهذا النيفو او جي. النيفو او جي و تي دو جي بالنسبه للاوكتايدريك كيترسم بحال هكا. ملي كتبغي دير ليه في جونتيل الاوكتايدريك كيترسم بحال هكا. النيفو هاد النيفوات كيكونوا هنا، هاد النيفو كيكون هنا، هاد النيفو كيكون هنا، وهاد النيفو كيكون هنا. هذا تحفظها. هذا بلون كاري. ملي كنعاودو هذا بكاز فيد كاز فيد كنحيدو ليغو كنديرو كاز فيد. ما علينا. دابا غادي ندوزو للتعمار ديال الطابلو. التعمار ديال الطابلو سمحولي راه ماشي الكاليتي ديال الفيديو اللي ناقصه، ولكن راه الكاليتي ديال الفوطو اللي ناقصه. يعني بلا ما تعذبوا راسكم طلعوا الكاليتي ديال الفيديو واخا ديرها حتى 1080 ما يبانش لك هادشي مزيان. المهم هنا مكتوبه كومبلكس، هنا ايون سنترال، هنايا الشون، هنا دياغرام دينيرجي. هنا مكتوبه ماشي بحال بحال حيت هنايا عندك جوج وهنا عندك واحد وهنا عندك واحد. الا ماشي بحال بحال شنو غادي نقولوا؟ قلنا الا ماشي بحال بحال نقولوا فابل. كون كانوا بحال بحال نقولوا نيل. هنا هادو جوج هذا واحد هذا واحد ماشي بحال بحال اذا فابل. هنا شنو عندنا؟ واحد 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 شنو نقولوا؟ نيل. قلنا الا كانوا بحال بحال يعني واحد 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 ولا واحد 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 ولا جوج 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 واحد واحد راه كنقولوا نيل. هنا عندنا واحد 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 نيل. هنا عندنا عدد فردي في النيفو او جي سوا كانوا ثلاثة ولا كان واحد. عدد فردي في النيفو او جي كنقولوا فور. هنايا فابل دونك il y a une faible effet Jean-Taylor alors faible distorsion. هنا fort alors il y a un fort effet d'effet Jean-Taylor donc fort distorsion. هنا
nul, donc il n'y a pas d'effet John Taylor du pas de distorsion. هادو انا اللي مشيت اللي درت هنا، وهاد الدياغرام ديال نيرجي منين جبناه. هنا كان عندنا الشون فوق، وهنا الشون فيبل، هنا الشون فيبل، حيت هادي سي ان فوق اش 12 راه فيبل، اش 12 راه فيبل. التعمار راه عارفين نتو واش كنعمرو. بالنسبه للكومبلكس راه هنايا فيه الكروم، هنا فيه سي اي وهنا فيه الكروم. هذا 4 موان يعني الكروم دو بليس، هذا سي اي دو بليس ها هي، وهذا السي ار 3 بليس ها هي صافي. وكيبقى يبان لك هنايا هنا 3 الكترونات، هنا 3 وهنا 4. 3 في الشون فيبل كدير واحد الفوق واحد الفوق واحد الفوق. 3 في الشون 9 سمحوا لي 9 في الشون فيبل كدير واحد هنا واحد هنا واحد هنا واحد هنا واحد هنا، وعاوتاني واحد لتحت واحد لتحت واحد لتحت واحد لتحت. هنايا 4 فوق كدير واحد الفوق واحد الفوق واحد الفوق وواحد لتحت. هنايا حيت ماشي بحال بحال قلنا راه فابل افي جون تايلور اي دونك فابل ديستورسيون. هنا قلنا عدد فردي سواء كان واحد ولا كانوا 3. في النيفو او جي راه فوق، في النيفو او جي ماشي النيفو تي جي تي دو جي، النيفو او جي يعني فوق افي جون تايلور. هنا الا كانوا بحال بحال سواء كان واحد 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 ولا واحد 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 ولا جوج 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 ولا جوج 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 واحد واحد كنقولوا نيول. دابا اللي بقى لينا هو نرتبوهم وصافي. النيول نديروه هو الاول، هاد الكومبلكس كروم اش 2 6 3 بليس نحطوه هو الاول حيت هو النيول. نتبعوه شكون الفيبل، الفيبل شكون هو الكومبلكس هو الكروم سي ان 6 كروم سي ان 6 4 موان. عاد فاش هادوك اللي فوبر فوق فوق حيت هادي ديستورسيون، هذا السهم ديال ديستورسيون هذا هو الفور. الفور هو الكبير، الفيبل هو الوسط، والنيل راه هو الصغير حيت ما عنده والو. بحال تقول 0 5 10 على 10 0 على 10 5 على 10 10 على 10 صافي. رتبتيهم ليه كدير ليه النيل كدير ليه الفيبل كدير ليه الفور صافي. ساهله ماهله. ها هو دابا فيديو كان فيه 5 دقائق، ها هو دابا ولا فيه 13 دقيقه. لكن ما فهمتوش بالزربه حتى نشرحو حنا واش من الرباح. الا كنتي اللهم تفرج، شوف تفرج 3 تسوايع 4 تسوايع، راك 3 تسوايع راك كتدخلها غير في سيمانه واحده. كتدخل ساعه ونص ديال الكور ساعه ونص ديال التالي، ماشي فيديوهات كاملين فيهم 3 تسوايع ولا 4 تسوايع ولا 6 تسوايع كاع. بحال 2 سيمانات. واش داكشي اللي نتا غتخدمو غتدخلوها في 2 سيمانات وما تفهمش هادشي كامل كنقدموه ليك باش نتا ما عمرك غتبقى تقول هادشي كتير ما كتير ما والو. بغيتي تفهم العقل ديالك خصو يمشي دقه دقه، وحنا كنكسو نيت المعلومات بحال هكا. ميمكنش هادشي تشدو في نهار. حاولوا ديروا فيديو في النهار، 2 فيديوهات في النهار، 3 فيديوهات في النهار، وعاودوا هادشي راه كيتنسى راه كيمشي. الا ما عاودتوش راه ما تبقاوش عارفين. يعني هادي اللي ننصحكم بها وصافي. هادشي اللي انا نيت كندير، انا هادشي راه كنساو الا ما رجعتوش راه كيمشي ليا. وكنحاول نخلي كاع انا فيديو نهار كنبغيه كنرجع ليه. انا نيت كنتفرج في راسي الا فات.